ميرسي يا بنتي، ميرسي كتير. عفوا يا عمو، ألف الحمد لله على السلامة يا عمو. الله يعافيكي يا عمو، انت انقذتي لي حياتي. وانت تعال هون. نعم بابا. بعدين شو عم تعمل هالشحادة؟